أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق البشر، وأن خلق السماوات والأرض أكبر عند الله عز وجل من خلق الإنسان، وأن من خلق وأبدع وهدى هو أهون عليه أن يعيد الخلق مرة أخرى. باسمكم جميعا أرحب بضيفي الدائم الدكتور حسن سلمان الداعية المعروف، كما أرحب بكم مشاهدي الأكارم، سائلا الله تعالى أن يبارك في هذه الحلقة وفي كل حلقات هذا البرنامج، وأسأله سبحانه وتعالى أن ينفع بنا وبكم، وأن يتقبل منا ومنكم، وأن يرسخ الإيمان في قلوبنا وفي قلوبكم، إنه جواد كريم. مرحبا بكم شيخ حسن. أهلا وسهلا، مرحبا بكم المشاهدين، نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهذه الحلقات وأن ينفعنا بكتاب الله تبارك وتعالى. مفرد بعث ورد في القرآن 56 مرة، يتحدث فيها عن كلمة البعث أو النشور بمفهومها العام، تارة يذكرها ويريد بها البعث والنشور وهو إعادة الخلق مرة أخرى، وتارة يقصد بها إرسال الرسل وإرسال الكتب وإنزال الكتب. ومنها قوله تبارك وتعالى: ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وكذلك في البقرة: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. وفي البقرة أيضا: كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. في البقرة أيضا: ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله، أي بمعنى أرسل. وفي البقرة أيضا: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. وفي البقرة: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. وفي آل عمران قال سبحانه: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته، الآية. وفي النساء: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. في المائدة: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وفي المائدة أيضا: فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. وفي الأنعام: إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله. وفي الأنعام أيضا: وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى. وفي الأنعام أيضا: قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا. وفي الأعراف: قال أنظرني إلى يوم يبعثون، أي إبليس. وفي الأعراف أيضا: ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه. وفي الأعراف أيضا: وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. يونس: ثم بعثنا من بعده رسلا. يونس أيضا: ثم بعثنا من بعده موسى وهارون إلى فرعون وملئه. الحجر: قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. النحل: أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. النحل أيضا: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. النحل أيضا: وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت. النحل: ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. النحل: ويوم نبعث في كل أمة شهيدا. الإسراء: فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم. الإسراء: من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها
ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الإسراء. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وأخيرا الكهف. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. تعليقكم حول هذه الآيات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. كل هذه الآيات التي تلوتها جزاك الله خير تؤكد على ركن عظيم من أركان هذا الدين، وهو الركن يكاد يكون الثاني بعد الإيمان بالله تبارك وتعالى من حيث الاهتمام به وإيلائه. يعني يكاد كل الإيمان بالملائكة، الإيمان بالرسل، الإيمان بالجنة بالنار، هذه كلها خلاصتها أمرين أساسيين: أن يكون هنالك معبود وهو الله تبارك وتعالى يخشى ويتقى ويمجد ويقدس ويحب ويرغب فيما عنده ويخشى من عذابه جل جلاله. وهنالك الآخرة التي هي أيضا تقصد من حيث أن الله تبارك وتعالى جعلها مكانا لنتائج الأعمال في هذه الدنيا التي استخلف الله فيها بني آدم. هذا الحشد الكبير جدا من الآيات ومن النصوص القرآنية يبين مكانة هذا الركن وعظمة هذا الركن، وأنه من الأصول الكبيرة جدا التي إذا فقدت فقد فقد كل شيء. يعني من كفر بالآخرة كأنما كفر بالله سبحانه وتعالى. لهذا الإمام ابن القيم عليه رحمة الله يعد هذا الركن من الأركان التي معلومة بالعقل بالإضافة إلى النقل. يقول: لو لم ينزل الله تبارك وتعالى رسل ولا أخبرنا لدل العقل على أن هنالك يوم آخر، لأن ذلك جزءا من حكمة الله ومن عدل الله ومن قدرة الله تبارك وتعالى. ولعظمة هذا اليوم العرب كانت دائما إذا عظمت شيء نوعت من أسمائه ونوعت من أوصافه. مثلا السيف بالنسبة لها كان معظما، فتجد أسماء عديدة للسيف بحسب أوصافه. لو وقفت سبحان الله على القرآن الكريم وأردت أن تتدبر مع أسماء القيامة لن يسميها الله باسم واحد، يسميها بجملة من الأسماء، وكل اسم من هذه الأسماء يعطيك وصفا ويدخل على قلبك دخولا عظيما. فمثل الله تبارك يسمي يوم القيامة، يوم التناد، الحاقة، الواقعة، القارعة. وكل اسم زي ما قلت لك له وقع خاص. هي صحيح كلها معنى واحد، لكن يعني كلها اسم واحد ولكنه معاني تختلف، معاني مختلفة جدا. ثم حتى في الأوصاف الله تبارك وتعالى يصفها: يوم شديد، يوم كبير، يوم عظيم، يوم مجموع له الناس، يوم. فتجد أيضا في الأوصاف يصفها بجملة من الأوصاف، يعني تكاد تكون أسماءها فوق 20، وأوصافها تكاد تكون أيضا قريب. يعني إذن هي بهذه العظمة، وكل هذا في سبيل أنت يوصلك الله تبارك وتعالى إلى اليقين بهذا اليوم، لأنه أي شك في هذا اليوم يبطل الإيمان. يعني أنت لا يمكن أن تقول والله يا أخي وارد جدا احتمال يكون في آخرة أو لا يكون في آخرة، ما مقبول هذا. لأن واحدة من شروط الإيمان أنه والله الشيء الذي تؤمن به، يعني قضايا الإيمان بالذات قضايا الحق لا تحتمل إلا إما أن تصدق بها أو تكذب بها. يعني ما في منطقة وسطى. أخبر الله تبارك وتعالى مثلا أن هنالك جنة، ليس أمامك إلا أن تقول والله نعم في جنة وتبني على هذا الخط، أو تقول ما في جنة تأخذ موقف مغاير. ولذلك سبحان الله كل هذه النصوص التي تليت لتثبت لنا هذا الأمر العظيم الذي هو اليوم الآخر. وقد سلك القرآن الكريم في إثبات هذا الموضوع على الأقل مما نحن فيه الآن من برامج أو من برنامجنا بتاعت الاستدلال بآيات الآيات الكونية على وجود البعث. تلاحظ بأن هنالك ربما 5 أو 6 معالم أساسية القرآن بنى عليها في عملية الاستدلال على هذا اليوم. أول قضية حاول القرآن أن يركز على قدرة الله، يديها مساحة هذه، لأن كلها ستبنى على قدرة الله جل. لأن من لا قدرة له طبيعي أن لا يكون له لا جنة ولا نار ولا قيامة ولا بعث ولا نشور لكن يؤكد ويرسخ عندك، لأنه سبحانه ستتفرع الآخرة عن هذا الأمر. إذا كنت تثق بقدرة الله وتثق بأن الله
يفعل ما يشاء ويفعل ما يريد ولا يمنعه عن إرادته شيء، هذه القدرة ستدلك على ما بعدها. لذلك سبحان الله، وإذا كنت لا تثق أو لم أو لا أو يعني أو جهلت فتعلم. نعم، فتعلم قدرة الله. صحيح، تعلم يعني قدرة هناك الله. سيقال لك هناك قدرة كما تفضلتم، نعم. يعني نؤكد كلامكم. نعم. هناك قدرة لله عز وجل. نعم. أنت تقول أنا لم أقف على قدرة الله. نعم. نقول لك إذا تعلم. صح. لذلك يريك الله العلم. نعم. يريك الله أن ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. نعم. هذه قدرته. أيوه. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. نعم. هذا خلق الله. أروني ماذا خلق الذين من دونه. وإذا كنت لا تعرف هذا تعلم، اسأل الأطباء، اسأل الباحثين كيف خلق الله هذا. نعم. يعني أنت أكيدا لكلامك. جزاك الله خير. هذه النقطة الأولى اللي هي قضية القدرة. الاستدلال الثاني، وهي سبحان الله معظمها استدلالات عقلية، لأن قضية البعث تحتاج أن الإنسان فعلا يعمل فيها العقل مع النقل. الاستدلال الثاني، الله تبارك وتعالى يتكلم عن مع قدرته، يقول لك والله القادر على الأكبر قادر على الأصغر. صحيح. لاحظت؟ نعم. أأنتم أشد خلقا أم السماء؟ بناها رفع سمكها فسواها، طش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها. ثم يقول يسألونك عن الساعة أيان مرساها. فهنا أنت هذه المقدمة يقول لك والله الذي لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس، استدل على الأكبر على الأصغر. بنفس الطريقة الله تبارك وتعالى يقول لك والله مسألة البعث هذه أهون من مسألة خلق السماوات وخلق الأرض. إذن هذه استدلال عقلي اللي هو أن يستدل على أن الذي يقدر يكون قادرا على الأكبر قادر على الأصغر. أيضا يستدل لك من ضمن الاستدلالات المهمة جدا، يقول لك والله الذي كان قادرا على البداية لا يعجز عنه. نعم صحيح. هذه أيضا من الاستدلالات القرآنية العظيمة جدا سبحان الله التي يعني. ثم أيضا يؤكد على معنى مهم جدا، وهو أن عدل الله وحكمة الله جل جلاله تقتضي كما يقول الإمام ابن القيم عليه رحمه الله أن تكون هنالك آخرة. سبحان الله يا شيخ برهان، لما أفكر في مظالم الناس، كم من أناس يذهبون في هذه الدنيا وفي قلوبهم حسرات من أناس ظلموهم وتطاولوا عليهم وتكبروا عليهم. يعني مثلا يكون هنالك طاغية من الطغاة يحبس 100,000 شخص، 100,000 شخص في سجونه، يأخذون 20-30 سنة. تصور بالله لو لم تكن هنالك آخرة، ولو لم يكن هنالك حساب، ولو لم يكن هنالك يوم يقتص الله تبارك وتعالى لهؤلاء الذين ظلموا. هذا لا يليق بالإله. لا يليق بالإله. لا يليق بالإله أبدا. أحسن. ولذلك قال في آخر سورة المؤمنون، نعم، قال أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، نعم، وأنكم إلينا لا ترجعون. نعم. فهذه القضايا يا شيخنا يعني الله تبارك يثيرها في الإنسان. نعم. يعني يستثير فيك العقل وقواعده وقوانينه، يستثير فيك النفس وغرائزها وما فيها، يستثير فيك حتى العاطفة. صحيح. جبلت الفطرة على حب العدل وكراهية الظلم. فكم من أناس الآن يذهبون وفي قلوبهم حسرات. نعم. ليس هنالك شيء يسليهم إلا أن يوم القيامة في موجود يعني وفي حساب. سبحان. وهذا يعني شوف كم هو مريح للإنسان جدا. كم هو مريح للإنسان أنك تشعر بأن والله هنالك آخرة. كلامكم على ما تم. نعم. فيما ذكرتموه أنتم قضية بداية الخلق وإعادته مرة أخرى. نعم. ورد في القرآن 5 مرات. نعم. قال الله سبحانه وتعالى في سورة يونس: إليه مرجعكم جميعا. نعم. وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. يونس أيضا: قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده. نعم. فأنى تؤفكون. نعم. النمل: أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. نعم. الروم: الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. الروم أيضا:
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. نعم. واصل. هذه سبحان الله من الاستدلالات المهمة جدا. بقي استدلالين مهمين جدا، وهو أيضا يستدل عليهم القرآن الكريم على أن من كان قادرا على الإماتة، على الإيجاد بعد العدم، ثم الإماتة بعد الإيجاد، قادر كذلك على البعث مرة أخرى. وهذه سبحان الله كثيرة جدا في كتاب الله تبارك وتعالى. ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا يا سلام يا سلام. من سبيل. فالله يقول لك والله الذي أخرجك من العدم أوجدك في الحياة. ثم هنالك استشهادات طبعا في هذه الجزئية على وجه التحديد، اللي هي الله تبارك وتعالى، وذكرناها يمكن الحلقة الماضية، في أن الله أحيا لكثير من الخلق، أحيا ثم أمات. اللي عندك قضية البقرة نعم. فيها إماتة وفيها إحياء. صحيح، اللي ذكرتها نعم. الأسبوع الماضي 5 مواقع أو كالذي مر على قرية. صحيح. فالله عز وجل يقول لهم والله هذه هي أمامكم، أنا أحيي وأميت. نعم. هذا هو حتى عيسى. في زماننا هذا شيخ حسن. نعم. تجد شخص يغمى عليه 20 سنة. نعم. ثم يبعثه الله فيقوم. الله. كم من أناس في عالم الطب تجد أن هنالك أناس كثير منهم يحيرون كيف أن هذا الشخص لا زال يمشي بين الناس، ولكن الله يقول لك لا، أنا الذي أحيي ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. أيضا من ضمن أختم بها الاستدلالات التي أيضا ينهجها القرآن الكريم في موضوع البعث، يستدل لك على المحسوسات. يقول لك والله أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون. يستدل لك على النباتات، فرأيتم يستدل على النباتات، ويستدل على في سورة الواقعة تحديدا. صحيح. 4 قضايا استدل الله تبارك وتعالى على قدرته، منها قضية المني فرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه، ومنها قضية إنزال الماء أنتم أنشأتم، فرأيتم الماء الذي تورون أنتم أنشأتم من المزن أم نحن المنزلون. أنتم أنزل. نعم. ثم استدل بعد ذلك على مسألة النار، أفرأيتم النار التي تورون. فالله تبارك يجيب لك المحسوسات. صحيح. ثم أيضا يضرب لك الأرض. صحيح. هي ميتة وهامدة، أنزلنا عليها الماء. نعم. اهتزت وربت. نعم. إن الذي أحياها لمحيي الموتى. فيجيب لك شواهد حية، يقول لك والله هذه محسوسة. يخاطب العقل. عجبا. يقول لك يا أخي هذه القضية وين الإشكال؟ ولذلك يقول العلماء، علماء المنطق، الحدوث دليل الإمكان. إذا في شيء حدث أمامي، هذا الذي حدث قابل لأن يحدث. نعم. قابل لأن يتكرر. نعم. وهذه كلها قوانين عقلية الله تبارك وتعالى يستخدمها مع بني آدم. اللي نلاحظ هنا في هذا المقطع شيخنا شيخ حسن كيف رد المشركون الإيمان بالبعث، وكيف ردوا على الرسل، وكيف رد الله عز وجل عليهم، وكيف ناقشهم. قال الله سبحانه وتعالى: فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن يعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما ذكر قصة موسى حتى وصل إلى قوله تبارك وتعالى بعد أن ذكر مجموعة من القصص قال أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم بالحق كارهون
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون إلى أن قال ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بدأ الآن يستدل على إمكانياته سبحانه وتعالى وقدراته التي لو استخدموها السمع والبصر والأفئدة فيما يقول لهم من بعث والنشور لاستيقظت قلوبهم. لذلك قال قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين. تعليقكم. وعن الصورة هي كاسمها تماما، يعني هي تتناول سبحان الله قضايا الإيمان بكل تفاصيلها وقضايا الكفر بكل تفاصيلها. نعم. يعني تتناول قضايا الإيمان بالله، الإيمان بالآخرة، الإيمان بالرسل، الإيمان بالكتب، الإيمان بالملائكة، هذه كلها تتناولها بشكل مفصل. ثم تتناول كذلك الطرائق التي يتم التوصل بها إلى هذه القضايا، وهي قضايا الغيب. ما هي قضايا طبعا يعني سهلة، قضايا الغيب والإيمان بالغيب من أعظم ما افتتح الله به كتابه. أسلوب السؤال والجواب يا شيخ حسن. نعم، هي سبحان الله طريقة القرآن الكريم في الجدال وفي الحجاج هو منطق السؤال. ويقولون من يحسن توليد الأسئلة هو ده حقيقة العلم، يعني يحسن الحجة والقوة. يحسن الحجة، نعم. فأنت الله تبارك وتعالى أول بهذا النوع من الأسئلة سبحان الله يغذي عقول المؤمنين وعقول الدعاة والعاملين للإسلام في مدى أن والله يملكهم الأدوات التي يستطيعوا أن يحاججوا بها الآخرين. يعني أنت الآن ما شاء الله هذه الصورة عندك فيها ما شاء الله مئات الاستدلالات العقلية والنقلية والحسية التي يمكن أن تجادل بها الذي لا يؤمن بالله تبارك وتعالى. فالله تبارك يزودك بهذه القضايا لأنها هي قضايا غيب، وبالتالي لا تستطيع أن تهتدي إليها إلا من خلال هذا الأسلوب القرآني الذي يجمع ما بين التقريع وما بين التقريب وما بين الترهيب وما بين الترغيب. يعني تجد سبحان الله العليم بالنفوس يسلك معنا كل هذه الطرائق. تلاحظ مثلا في البداية يقول لك والله بعثة الرسل أو عبادة الله تبارك وتعالى، ثم هذه العبادة يربطها لك بقضية الرسل، ثم قضية الرسل يربطها لك بقضية الآخرة. إن هؤلاء الرسل لماذا جاءوا لأمرين أساسيين: عبادة الله من جهة، والطريق إلى الله في المصير من جهة، والتحذير من عذاب الآخرة. التحذير من عذاب. لكن هنا أيضا لاحظ سبحان الله من مشكلة الذين ينفون الآخرة هو واحد من أمرين: إما أنهم في شك من أمر الله تبارك وتعالى، ولذلك دائما ما كانوا يأتوا من يحيي العظام وهي رميم، يعني يستبعدون أو عندهم مشكلة في قضية القدرة. وهذه الإشكالية شيخنا أحيانا قد تكون سبحان الله حتى الذي أحيانا بعض الذين يخشون الله في ظل الخشية والخوف من الله أحيانا تغيب عنهم مسألة القدرة، يعني ذاك الرجل الذي قال لأبنائه إذا مت فأحرقوني ثم أنصروني فوالله انصروني في الباب فوالله لئن قدر الله علي، إن قدر أن يجمعني والله لا يعذبنك عذابا شديدا. فهو في هذه لاحظ هذا الرجل يخاف الله، لكن ظن أن الله ليس عنده قدرة على إعادته. هذه إشكالات الغفلة. نعم. انظر، هذه إشكالات الغفلة. بعض الناس الآن
في الآيات التي تليت نلاحظ بأن عندهم مشكلتين. المشكلة الأولى قضية القدرة، وأن الله سبحانه وتعالى يحيي الموتى أو يبعث مرة أخرى، يحيي العظام وهي رميم. المسألة الثانية إن والله هذه القضية قيلت من قبل ولم يحدث فيها شيء. لاحظ إن والله هم دايرين طبعا كأنما بين رسول ورسول تقوم قيامة. لاحظت الله عز وجل له قيامة واحدة أخبر الله عنها بأن والله من البدء إلى المنتهى هي قيامة واحدة. لكن هذه القيامة الواحدة يتكلم عنها آدم، ويتكلم عنها نوح، ويتكلم عنها هود، ما هي البشرية ماضية في مسيرتها. ومسألة البعث التي ذكرت سبحان الله وأنت تتلو قضية البعث، كيف أن البعث هو الإحياء من جديد وله علاقة بالإرسال. مهمة الرسول شنو؟ ما هذا الرسول الذي أرسل بلي الدين الذي قبله واندثرت معالمه وكأنما مات، فيأتي البعث من ويحييه من جديد. فالله عز وجل يربط بين هذا وهذا، بين هذا وذلك. ولذلك كلام قوي. هذه واحدة من المشاكل الذين ما قدروا يتصوروا إنه والله لقد وعدنا نحن وآباؤنا من قبل. طيب آباؤهم وعدوا، فيريدوا يستدلوا بأنه وعدوا الآباء أيضا نحن ما جاء بين الآباء وبيننا قيامة وبالتالي ما في قيامة. لاحظت هذا استدلال مقلوب. يعني لا يمكن أن تتصور بأنه والله الآخرة والتي يتكلم الله عنها ومسيرة البشر قائمة، كيف تسمى آخرة إذا أصلا هي متقطعة بهذا الشكل؟ يعني هي يوم واحد جعله الله سبحانه وتعالى وأخفاها عن الخلائق كلهم، حتى تكون عملية الامتحان وعملية الاختبار لكل الأمم. كل الأمم سبحان الله ترصد الآخرة وترقبها، والله عز وجل محتفظ بها، أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. سبحان الله. فالله عز وجل في هذه الآيات حشد هذا الكم الكبير سبحان الله باسم في سورة اسمها المؤمنون. هذا الاسم نفسه كأنما الله عز وجل يقول لك تعال هنا لتتلقى الإيمان. نعم سبحان الله. هذه المائدة العظيمة فيها الاستدلالات العقلية والاستدلالات النقلية وفيها الترهيب وفيها الترغيب وفيها كل ذلك. والعجيب يا شيخ حسن نعم أن ثمة هنا أمر يعني ينبغي أن يذكر في مسألة حينما تقرأ هذه الآيات وتقرأ الاستدلال بالعقل والحجج والبراهين في أن الله عز وجل صاحب قدرة وصاحب علم، وأن من كان صاحب قدرة وصاحب علم طبيعي جدا بدهي أن الإنسان يصدق أن من صنع هذا فهو قادر أن يعيد صناعته بشكل أكبر. هذا من حيث الاستدلال. فيأتي في بالك ما الذي جعل إذن يعني كفار قريش ومن بعدهم أيضا من الملحدين والكفرة الذين وقعوا، يأتي هنا إشارة غريبة وعجيبة من يقرأ يتنبه لها حقيقة، وهي قوله تعالى إنما قال ليبين لنا السبب. أنت أيضا أشرت إليه في أثناء كلامك، وأنا قلت هناك شيء من الشكوك، شيء من الوساوس مما يبعثه شيء داخلي خارج عن هذا الموضوع. شوف قال الله سبحانه وتعالى حينما ذكر الاستدلالات حتى قال عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل ربي إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. فكأن الشيطان هنا حاضر كلما قارب النبي ليهدي هؤلاء من خلال الجدال الحسن وجادلهم بالتي هي أحسن، ومن خلال طرح الأدلة العقلية والبراهين التي لا يمكن أحد يردها، تجدهم يقعون والعياذ بالله في الكفر وينغمسون فيه. فما السبب؟ يقول هنا إشارة أن السبب غمزات الشيطان. نعم غمزات الشيطان، وهذا لا يمكن أنك تنجو منه إلا بالاستعاذة من الله. فلذلك جاء التوجيه وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. تعليقكم؟ نعم سبحان الله. هنا يعني القرآن الكريم من أوله إلى آخره يعطيك الصورة الحقيقية لعدو يجب أن تتصوره من الوهلة. هذا العدو مرتبط معنا من لحظة خلق آدم، بدأت العداوة من هذه اللحظة. فالله سبحانه وتعالى في القرآن دائما يبين لك أن هذا الشيطان هو العدو، يجب أن تتخذه عدوا. وعندما تتأمل سبحان الله في هذا العدو وأساليب هذا العدو كأنما أنت في معركة، أنك في معركة. هذه المعركة فيها قتلى وفيها جرحى وفيها إصابات وفيها دفاعات وفيها حصون
وفيها شهب وفيها استطلاعات، يعني كل ما له وفيها أسلحة، فيها كل فيها شيء، كل شيء. يعني سبحان نعم. الله، صورة متكاملة للعدو. والنبي صلى الله عليه وسلم في كل أحاديثه فإذا نجوت من سهم فربما قد ما تنجو يصيبك من سهم سهم آخر. ولذلك سبحان الله انظر إلى الشريعة من لحظة الميلاد، لحظة الميلاد ربطت مباشرة بالأذان، بالإقامة، بالتحنيك اللي هو، وفي نفس اللحظة الشيطان حاضر يوخزه، الصرخة التي تكون للطفل وخزة من وخزات أيضا. الله. فمنذ لحظة ميلاد من الشيطان هذه من الشيطان. فيستهل الطفل صارخا، نعم، ولا يستهل ضاحكا. وهنا طبعا لابد، ما دام أنك ذكرت هذا العدو شيخ برهان، يعني خلينا نقول بأن الانتصار الحقيقي للأمة هي في انتصارها على الشيطان قبل انتصارها على أولياء الشيطان. نعم. يعني أنت كل هذه الكتلة الكافرة بأسلحتها هم أولياء الشيطان. هم أولياء الشيطان. نعم. طيب إذا أنت استطعت أن تتحصن من هذا الشيطان من لحظة الميلاد إلى لحظة الوفاة، والقرآن علمك كيف تتحصن، علمك في كل مسيرة. والله قال والله أعلم بأعدائكم، وأولهم هذا الشيطان. قال لك والله صحيح. تحصن بكذا. شوف لحظة خروج البيت، داخل الحمام، خارج من الحمام، داير تنوم، داير كيف أن الإنسان سبحان الله يكون طوال يومه في حصن من هذا الشيطان. لذلك سبحان الله يقولون اللحظة التي بلغ فيها أهل الإسلام، طبعا خاصية عمر بن الخطاب رضي الله عنه، يفر منه الشيطان، هذه ميزة. لكن كما يقولون التميز لا يعني الأفضلية، يعني كون عمر يفر من الشيطان ولا يفر من أبو بكر. لاحظ في جلسات النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر والنساء درس كذا، فلما جاء عمر حصلت رجة في النساء، فالنبي بين هذه الخاص. لكن التميز لا يعني الأفضلية، لا يعني أنه أفضل من أبيه. يقال لما وصل الأمر إلى عمر بن الخطاب صار الشيطان طبعا حريص على أنه في كل شيء يحتل أعلاه، يحتل أعلى مكان فيه. فلما بلغ عمر أعلى مقام في الدولة، يقولون تحصنت الدولة من قمتها إلى قاعدتها، الدولة المسلمة، فصار الناس لا توجد محاكم في عهد عمر. الله. لاحظنا الله. العدل الذي بسط الله. كأنما دولة عمر الله. يفر منها إيه؟ إيش هذا يا أخي؟ يفر منها الشيطان. ما في ولا خصام. شوف أنت لاحظ، ولا خصام ولا يعين قاضي ويقول والله ماذا أفعل، أناس ولا مسألة واحدة جعلوا بينه وبين الله تبارك وتعالى. فهذه الأمة التي سبحان الله، يعني لو جينا نقول نحن ما هي مشكلتنا، ستلاحظ بأن المشكلة الأساسية أن الشيطان منتصر علينا في كل الساحات، وبالتالي سينتصر علينا أولياؤه، سينتصر علينا هؤلاء الأولياء. على كل هنا يعني مسألة همزات الشياطين تخلينا أيضا، يعني أنا مستغرب في ظل الأدلة العقلية. نعم. ما الذي أتى بالشيطان هنا؟ نعم. وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين. أيوة، لأن الشيطان سبحان الله منذ الوهلة الأولى قال لأقعدن لهم صراطك المستقيم. والله سبحانه وتعالى قال لما قال اهبطوا منها جميعا، مش كده؟ وممن هبط معنا هذا الشيطان نفسه إبليس سبحان الله لما أهبط آدم وحواء إلى الأرض، هو أيضا ذهب ووضع عرش له على الماء كما جاء في صحيح مسلم. تشبها بالله قالوا، هو خلاص أن الله بعرشه وملكوته، ثم تشبها بالله نصب عرشه على الماء فيرسل سراياه ويبعث سراياه، اذهبوا في الخلق أضل بني آدم حرب. هذا الإبليس الأول لا زال حي، هذا الأول الذي طلب من الله أنه يحييه، هذا أن يبقيه إلى يوم القيامة. إيش مشكلة إبليس هذا الشيء؟ مشكلته عنده رصيد من التجربة العالمية من آدم إلى يومنا هذا. سبحان الله. كيف يضل الناس وكيف كذا ومداخلهم ونقاط ضعفهم. فأنت أمام، وهو الذي حضر اجتماع دار الندوة كله ما حاضر حتى الآن أعتقد اجتماعات مع إسرائيل وبنو صهيون وكذا هو حاضر يبدو لي. أزهم أزة. والله العظيم أنا أعتقد أنه، لكن خلينا ننبه إلى أن ما دام جئنا إلى الشيطان خلينا نقول بأن هذا الإبليس والعياذ بالله هنالك 3 قضايا التي تضل ابن آدم عموما. يعني الذي يقع في المعصية لا يقع إلا من خلال بوابات 3. البوابة الأولى خلينا نقول مكتوب عليها الغفلة، البوابة الثانية مكتوب عليها الضعف، البوابة الثانية مكتوب عليها الكبرياء. الغفلة تعتري أي إنسان، بل يمكن على قول
أنها اعترضت الملائكة عندما قالت أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء، لأن منطق التسخير الملائكي لا يتناسب مع هذا السؤال. هذا السؤال يمكن أن يتناسب مع بني آدم الذي عنده أوتي الجدل، أما منطقهم سمعنا وأطعنا. فالذي كان ينبغي أن يقولوه إيش هو؟ الله ماذا قال؟ قال إني أعلم ما لا تعلم. انتبهوا، فربما كانت هذه حالة غفلة، فكأن فيها أيضا توبيخ وتأديب لهم، فيها توبيخ وتأديب، لكن أخف حالات المعصية. كما قال لنوح فلا تسألني ما ليس لك إني أعظك أن تكون يعني من الجاهلين. لاحظ سبحان الله كيف أن الله الله تبارك وتعالى، وصحيح مع أن الحديث ضعيف، لكن سبحان الله حسنات الأبرار سيئات المقربين. المقربين ما يلاموا في الأشياء الكبيرة، لأنه لا يمكن أن يأتوا كبير أصلا، لومهم تكون في القضايا التي فيها أصلا عفى الله عنك لما أذنت لهم، مش كده؟ فهنا البوابة هذه مسألة الغفلة التي يقع فيها كلنا، نقع في الغفلة كلنا، أحيانا نسهو، أحيانا نغفل، أحيانا لا ننتبه، أحيانا فهذه المحطة وهي أخف واحدة. الغفلة اللي هي الجهل، أيوة عدم العلم، أحسنت، اللي هي الجهل. اللي هي الجهل. إذ أنتم جاهلون. أي أنتم جاهلون. نعم. الحالة الثانية هي الضعف. سبحان الله، هذا الإنسان ضعيف، فيه غرائز، فيه شهوات، نعم. فيه كذا. لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، وإنما يزني هو ضعيف الإيمان. ضعيف الإيمان. فسبحان الله، آدم كانت معصيته من الضعف، لم نجد له عزما. نعم. قال له لا تأكل من الشجرة، فآدم اعتراه الضعف، وكان الضعف بأن إبليس وعده بأمرين محبوبات للإنسان: الخلود والملك. نعم. قال يا آدم فلا أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. وملك لا يبلى، من منا لا يرغب في ذلك؟ فاعتراه الضعف هنا، اعترى آدم عليه السلام الضعف فوقع في المعصية. وسوس له. سبحان الله، وسوس. موضوع الغفلة والضعف أمرهم سهل. وهنا آدم كان بالضعف. نأتي إلى الثالث وهو الكبر، وهو إبليس والعياذ بالله. مشكلة الكثير من الذين ينكرون وجود الله وينكرون الآخرة ليست مشكلتهم جهل ولا مشكلتهم ضعف، ولكن قد تكون مشكلتهم إيه؟ الكبر. لذلك ورد الكبر في القرآن كثير، مواقع نعم. كثيرة، ورد الكبر خطورته يا شيخ برهان أن الله يصرفك عن آياته. سأصرف عن آيات الذين يتكبرون عن أي والله، مش كده؟ فإذا وصلت إلى هذه المرحلة، والله عز وجل يقول وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. فهذه واحدة من الإشكالات الكبيرة التي ربما يقع فيها كثير من الناس وهم لا يلتفتون ولا ينتبهون إلى مسألة. وهنا سبحان الله أثار بعض الأفاضل قضية إيش الفرق بين الكبر والعلو. لاحظ، عندنا تكبر وعندنا علو. والله تبارك وتعالى قال لإبليس ما منعك أن تسجد لما أمرت لما خلقت بيدي؟ استكبرت أم كنت من العالين؟ لاحظ في فرق طبعا. الاستكبار هو رفض الأمر، والعلو هو رفض الآمر. أعوذ بالله. لاحظ، يعني في والله مثل أعلى، في شخص موظف جاءه أمر من يعني والله أنقل غرفتك من الغرفة الفلانية من مديره نعم. أي، فهو ليس له اعتراض على المدير، مسلم بأنه الإدارة والتسلسل ما عندي إشكال، معترض على أنا مكاني ما هذا، أنا يجب أن أكون في المنطقة الفلانية. فيذهب إلى من؟ يذهب إلى المدير نعم. ويستجديه. هذا ليس فيه علو ولكنه مستكبر نعم. لأنه رفض أمر سيده. ولكن العلو والعياذ بالله أعلى من ذلك. الله العافية والسلام. وفرعون على في الأرض وجعل أهلها شيعا، أراد حتى نفى الألوهية ونفى الربوبية. لاحظنا، فمشكلة أشد من إبليس نفسه. إبليس على الأقل معترف بالله عز وجل وأقسم بعزة الله وقال وبعزتك لأغوينهم أجمعين. هو معترف بالألوهية، معترف بالربوبية، معترف بالوجود للإله، ومعترف بعظمته، لكنه رفض الأمر. فإشكاليته أنه تكبر، وعلته القياس الخاطئ. أنا خير منه، خلقتني من نار من قال لك؟ فهلك والعياذ بالله. نعم. طيب نختم حلقتنا شيخ حسن نعم بما ختم الله به سورة المؤمنون. نعم. حيث أن الله سبحانه وتعالى قال
حينما وجه نبيه بأن يستعيذ بالله من همزات الشياطين، نعم. قال وأعوذ بك رب أن يحضرون. قال حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وهنا يبين الله عز وجل حال المكذبين للبعث أنه سيكون بهذا الحال الذي لا شك فيه ولا ريب. ثم بين الله سبحانه وتعالى فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون، كأنه يشير إلى بداية السورة قد أفلح المؤمنون. نعم. فهؤلاء هم الذين سيفلحون لأنهم الذين ثقلت موازينهم. نعم. أما الذين المكذبين فليسوا من المفلحين بل هم والعياذ بالله. نعم. إلى أن يبين الله عز وجل حالهم يوم القيامة فيقول قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. ثم ختم الله عز وجل هذه السورة بقضية مهمة أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. التعليق إليكم شيخ حسن. خلينا أعلق بس في آخر اللي هي آخر آية لأن ستعطينا كل المسار هذا. أفحسبتم أنما خلقنا كأنما يقول لك والله الله تبارك وتعالى هذه المسيرة الطويلة لا معنى لها إن لم تكن في آخر. نعم. فالعدمية والتشاؤم وكل ما يعتري ابن آدم من ضياع وإشكالات في هذه الحياة نتيجة إنه هو ما قادر يؤمن بأنه والله له معنى في الحياة. يعني صحيح. يعني الذين يتصورون بأن والله ما هي إلا أرحام تدفع وأرض تبلع هؤلاء لا يمكن أن يكون لحياتهم معنى. هؤلاء الآن الكفار يا شيخ برهان، هؤلاء الكفار الذين سبحان الله يقتلون الآلاف بل يقتلون الملايين من الناس. بالضبط. كنت سأذكر لك الآن ما تفعله الآن إسرائيل أحسن في هؤلاء إخواننا المظلومين من الأطفال والنساء. هل معقول تقوم القيامة ولا يحاسبون؟ هل هؤلاء لا يحاسبون؟ لا يحاسبهم الله عز وجل؟ حاشا وكلا. نعم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا فإذا الآخرة هي التي تجعل معنى للحياة. هذه تقريبا قاعدة. المسألة الثانية، وهذه كان واحد مشايخنا يضربها دائما مثل لمن ينكر ما ليس مرئيا. كان يقول هنالك سمكتان في داخل البحر، ففي سمكة واعية وعاقلة وراشدة عندها أخبار عن البر، فتقول لصاحبتها انتبهي هنالك شيء اسمه إنسان، هذا الإنسان يصطاد السمك ويصطادونه عن طريق السنارة ويضع فيها لحمة فيقال هذه هبلاء يعني ما فهم الوضع. فيقال أول ما أمسك بها الصياد عبر السنارة تصورت كل المسيرة الأخرى خلاص. فهؤلاء أيضا سبحان الله حتى إذا جاء أحدهم الموت وضحت لهم كشف لهم الغيب الآن. سبحان الله يكشف. نعم. لكن هيهات نحن مثل حالة السمكة هذه، فأنت لا تنتظر لأنه تجربة واحدة. لاحظت والله لو كان في تجربتين كان أهون، ما في مشكلة. أفشل في الأولى نعم تنجح في الثانية. برهان إنه هي تجربة واحدة وعليها مصيرك. يعني والله أنا أحيانا أقلق كثيرا في إنه هذا المصير الذي ارتبط بقرار، هذا القرار عندك إنك إما أن تذهب تصديق النبي صلى الله عليه وسلم والتزام أمره وعمل الصالحات في هذه الدنيا وطلب العون من الله سبحانه وتعالى والتقرب إليه جل جلاله والتودد إلى الله سبحانه كما يتودد إلينا. يعني سبحان الله كيف لمخلوق ضعيف يتودد الخالق إليه وهو لا يتودد إلى الخالق. يعني هي مسألة فعلا فيها إشكال. يعني قتل الإنسان ما أكفره يا شيخ، قتل الإنسان ما أكفره. فهذه الآيات سبحان الله بهذا التسلسل تنقلنا نقلات كبيرة جدا وتجعل نحن والمشاهدين والمستمعين إنه والله خلونا نقف مع القرآن بشكل مختلف. والله. نقف مع هذا القرآن، نسائل هذا القرآن، نثور كما قال الصحابة كتثوير القرآن. والتثوير حال إن والله تجعل في ثورة داخلية، يخلي القرآن فعل كلماته، فعل ألفاظه، فعل، وخلي كثير من الناس للأسف الشديد يتصور بأنه والله يا أخي هو ما يقدر يفهم القرآن. إيش ما تفهم القرآن؟ 80% من القرآن واضح ما في إشكال. والله. اللي ما واضح معك أمشي اذهب العالم أسأله. لكن من الذي الآن
لا يفهم هذه الآيات. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، حتى أعمل هذه ما واضحة. طيب يا أخي أنت عندك فرصة الآن، ليش تنتظر إلى أنه والله يجيك هذا الموت وتبقى في أنه والله. ومثل ذاك الذي يقول يعني أول ما يتمناه بعد الموت والله ينفقون، يريد أن يتصدق. طيب تصدق الآن. وخصوصا نحن الآن في شهر رمضان. صحيح. الفرصة واسعة. صحيح. للتصدق، الفرصة واسعة للعمل الخير. فإذا أقدم واشتغل وأكسب. صحيح. وما فات لا تندم عليه. أنت الآن يعني مش لا يعني ما تقف عنده بحيث يكون حاجز عما تبقى. يعني أنا مرة واحد من يعني سبحان الله صديق رجل كبير كان لنا معه علاقات وما يصلي، وهو سبحان الله محب لأهل الخير ومحب للعناية وحتى محب للإسلام والمسلمين، لكن ما يصلي. أعوذ بالله. وبلغ عمره 70 سنة. أعوذ بالله. فقلت له يا فلان والله يا أخي ما بالك أنك تصلي وترجع إلى الله، وأنا أكفل لك أنك والله تذهب إلى الحج وتجعل هذه نقطة بداية لك. قال لي يا شيخ أنا الآن ماذا يقولون عني؟ قلت له يا أخي ما لكم مال الناس، ما لكم مال الناس. أعوذ بالله. أنت ستدخل إلى القبر وحدك. هذه القضية المصيرية. تصور كيف نتعامل معها يا شيخ. لما الإنسان يتعامل بهذا منطق ماذا يقال عني؟ أنا عشت حياتي كلها مع زملاء ومع أصحاب، نفس ما قالوا عم النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الإشكالية. شوف عم النبي كيف. والله يا شيخ برهان ما أعجبت برجل يعني من الكفار مثل إعجابي بأبو طالب، يعني وقفته وصموده ودفاعه. لكن شوف النهاية، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. المسألة الثانية أيضا وهذه تستوقفنا كثيرا، وهو كيف أن نوح عليه السلام يبني سفينة النجاة ولا يكون ابنه مستفيد من هذه السفينة، يستفيد منها أناس آخرون. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يقبل على هذا القرآن. آمين آمين وممن آمين. يكون موقنا بالآخرة. آمين. لأن الله عز وجل فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. جزاكم الله خير شيخ حسن سلمان على هذا العرض الجميل. مشاهدي الأكارم، انتهت حلقة هذا اليوم. والله ما شبعنا من كتاب ربنا وما شبعنا من أوصاف ربنا، ما زلنا نتذاكر نحن وإياكم من كتاب ربنا والآيات الدالة على وحدانيته وقدرته، وأن الله يبعث من في القبور. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحسن لنا ولكم الختام، وأن يبعثنا مؤمنين صادقين إليه سبحانه وتعالى موحدين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. حتى ألقاكم في الحلقة القادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، سائلا لله تعالى أن يتقبل منا ومنكم الصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة، إنه جواد كريم. سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد